لإرضاء غاية في نفسه طرد عشرات الآلاف من الناس. إنه القذافي صاحب القرارات الغريبة والرجل المثير للجدل منذ ظهوره الأول، يوم أجبر اليهود والإيطاليين على الهرب بأرواحهم خوفا من القتل. استباح أموالهم وممتلكاتهم ونجح بطردهم جميعا، وأعلن أنه يوم وطني يحتفل فيه كل عام. هل انتقم من الاستعمار الإيطالي أم كانت مجرد غاية في نفسه؟ يوم الانتقام في ليبيا، يوم هجر القذافي الإيطاليين واليهود. عام 1911 غزت إيطاليا ليبيا، ثم أعلنت ضمها رسميا للمملكة الإيطالية، وذلك بموجب معاهدة لوزان مع تركيا. ومنذ الوصول الأول نقلت إيطاليا العديد من مواطنيها إلى ليبيا، ومع وصول النظام الفاشي لحكم البلاد بقيادة موسوليني زاد من عملية التوطين بشكل كبير، ذلك بهدف تثبيت الاستعمار أكثر، حيث دفع موسوليني بآلاف الإيطاليين نحو ليبيا مع وعود بمنح أراضي ومساعدات مالية ضخمة، حتى وصل عدد الإيطاليين لأكثر من 100,000 مواطن عام 1939، شكلوا حينها أكثر من 12% من إجمالي سكان ليبيا. ووفق تقديرات قديمة كانت خطة موسوليني تسعى لتوطين أكثر من نصف مليون إيطالي في ليبيا، لكن خطته فشلت بعد هزيمة إيطاليا في الحرب العالمية الثانية وقيام المملكة المتحدة الليبية بقيادة سنوسي، وحينها تراجع أعداد الإيطاليين في البلاد مع بقاء بضعة آلاف منهم فيها. أما من ناحية اليهود فتواجد في ليبيا عدد ليس بالقليل منذ زمن بعيد، وكانوا حاصلين على الجنسية الليبية بشكل رسمي، ووصفوا في جوازات سفرهم بيهود ليبيون، إلا أنهم لم يحصلوا على كامل حقوقهم المدنية والسياسية، خصوصا بعد قيام دولة إسرائيل على الأراضي الفلسطينية وهجرة أكثر من 6,000 شخص منهم نحوها، ما جعلهم منبوذين ومتخوفين بشكل كبير، على الرغم من التزام سنوسي بحمايتهم وحفظ حقوقهم مقابل التزامهم بعدم دعم إسرائيل. لكن واقع من تبقى من اليهود والإيطاليين تغير في ليلة وضحاها، وذلك بسبب قرار واحد أطلقه القذافي: ثأر القذافي. في سبتمبر من العام 1969، وبينما كان سنوسي في رحلة علاجية إلى تركيا، نجح معمر القذافي بالوصول للحكم، وذلك عبر انقلاب منسق مع مجموعة من ضباط الجيش الليبي ليلغي الملكية ويعلن قيام الجمهورية. وخلال أشهر قليلة عاشت ليبيا تغيرا جذريا في السياسة، وشكل القذافي مجلسا ثوريا لإطلاق القرارات، والذي بدوره أعلن عن دستور جديد اعتبرت فيه ليبيا عربية وحرة وديمقراطية. ثم جاء قرار تأميم النفط الليبي، وأغلقت القواعد الأجنبية في البلاد بالكامل، مع خطابات رنانة للقذافي الذي اتهم فيها الملك سنوسي بتسليم البلاد للأجنبي، وكرر وشدد على أن ليبيا لا تزال محتلة، على الرغم من إعلانه الجمهورية وسيطرته على الدولة بشكل كامل. لكن العالم لم يدرك الفكرة سريعا، فمنذ صعوده الأول ظهر القذافي متأثرا بشكل كبير بالقومية العربية الذي كان جمال عبد الناصر عرابا لها، وهو الرجل الذي قدم كل الدعم لمعمر ومن معه للسيطرة على ليبيا. أشهر قليلة وبدأ القذافي بإلقاء خطابات تتهم الأجانب المقيمين في ليبيا باستغلال ثرواتها، وشدد على ضرورة استعادة ما أسماها أموال الليبيين من المحتلين الجدد. وفي 21 من يوليو عام 1970 أطلق القذافي الإعلان الرسمي لطرد الطليان بشكل رئيسي، ومعهم اليهود أيضا، حيث أصدر المجلس الثوري الليبي الذي كان يقوده القذافي قانونا خاصا لاستعادة الثروة الليبية المسروقة مما أسماهم الظالمين الإيطاليين، حيث منح الإيطاليين مدة أقصاها 7 من أكتوبر من ذات العام لمغادرة البلاد. ورغم عدم إشارته لليهود بشكل مباشر، إلا أن أحداث عنف عدة طالتهم ما أدى لهروبهم من البلاد، حيث خرج من ليبيا أكثر من 20,000 إيطالي، وغادر 37,000 يهودي البلاد على الرغم من امتلاكهم الجنسية.
واستولت الدولة الليبية على جميع مقتنيات اليهود والإيطاليين. وأعلن القذافي يوم 7 أكتوبر يوما وطنيا تحت اسم يوم الانتقام، وبقي يحتفل فيه كل عام بشكل رسمي، حتى أصدر القذافي قرارا جديدا عام 2004 ينص على إلغاء الاحتفال بيوم الانتقام، وذلك على خلفية توقيعه لمعاهدة مع إيطاليا كان من ضمن شروطها إلغاء ذلك الاحتفال. كما طالبت إيطاليا بمنح تعويضات لمواطنيها المتضررين من تلك الحادثة، إلا أنهم في الواقع لم يحصلوا على أي تعويض. رحل القذافي بعدما هجر أكثر من 50,000 شخص، أكثر من نصفهم هم مواطنون أصليون لليبيا، منحهم لإسرائيل على طبق من ذهب بعدما رفضوا الذهاب إليها لسنوات، لتبقى قصة يوم الانتقام الشكلي حاضرة حتى اليوم كقصة تهجير وفرصة مجانية لإسرائيل.